السلام عليكم الاخوان، صافا لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد في قناه بلاك بايكر فلوغ. نتمنى انكم تكونوا في صحه جيده. الوغ اليوم لا موطو اللي عندنا وهو الدوكر فام الاكس اس. كما كتشوفوا الدوكر فام الاكس اس 2022. غادي نديروا ليه ان شاء الله واحد ريفيو، وميم طون غادي نديروا واحد لا فيش تكنيك، نبروبوزيو لا فيش تكنيك، و بيان سور حتى الثمن ديالو. دونك هذا هو الشكل الخارجي ديالو، نضربوا عليه واحد الدويره. بخي نبداو ان شاء الله لا ريفيو ديالنا على بركه الله. دونك خوت غادي نبداو بلي كوموند وطابلو دو بور كالعاده. عندنا الطابلو دو بور كما كتشوفوا 100% ديجيتال. عندنا هنا ليسونس، عندنا هنايا الكيلومتراج، هنايا الكونتور، الغونفلاج ديال لا موطو، هنايا لا فيتيس، هنا لا بروميير دوزيام كاتريام تروازيام، هنا لو نوتر البامور. بالنسبه لي كوموند ديالنا هنا عندنا الضو، هنايا هنا عندنا الديماغور، هنا عندنا الفار كود، هنا عندنا الكلاكسون، هنا عندنا لي سينيال لي ستارتر، هنا عندنا اكسيراتور كالعاده، هنا عندنا الفريناج ديال القدام، هنا عندنا الفريناج ديال اللور. هنا الخوت كيجيو هنايا بريباراسيون لي لوفي كما شفتوا ديال ريزوما، الكولور دوري لا لوفي ولا حتى لهاد البريباراسيون كومبلي ديال ريزوما. ديكاشمون كما كتشوفوا ترونسبارون، الباربليز ولا هنايا كما كتشوفوا هنايا ترونسبارون لوغو ديال دوكر. هنا عندنا لي ليد كما كتشوفوا. الدوفون ديالنا كولور طفيو الضو باش باش ما ياثرش لنا على الباتري. هنا كما كتشوفوا خوتي هنايا الدوفون عندنا الديكال ديالو كيجي على هذا الشكل. هاد الفيرسيون ديال الدوكر فيه الخضر، فيه النوار بريو، وفيه حتى شويه الابيض والكري، مي ما باينينش بزاف، مي الخضر والكحلماط هما اللي باينين. هنا لوغو ديال الدوكر فام الاكس اس. لي دوكر فام كاملين بحال الاس، حتى هو كيجي لنا على هذا الشكل هذا. هنا عندنا الكاردو بو كيجي صغير قصير على هذا الشكل هذا، كيجي سبور. عندنا الرويضه القداميه ديال 17 تشيبليس. هنا الجوانت كيجيو في هذا الديزاين هذا كما كتشوفوا، كيجيو كرومي. الفريناج ديال القدامي تبارك الله غليظ، عنده ان سول ديسك الفريناج وان سول بيستون ديال الفريناج. هنايا لي زامونتيسور اولا السيغات كيجيو على لونفيرس هذا الشكل هذا، والكولور كيجي يعني كاين واحد التناسق مع لي لوفي. الكولور كيجينا على هذا الشكل ديال الدوري. كنشوفوا الكاربيراتور ديال بي زد 19 ديال 110 كلاس 110 اصلا موتور 110 وفيها الخوت جروب كبير. الوغ تفاو باش ما الكرينات كما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل هذا قصار. في الفيرسيون القديمه ديال الدوكر ديال الدوكر فام ما فيهش الباربليز وما فيهش حتى الكرينات. هنا الموديفيكاسيون ديال هاد الاكس اس كاينه فيه الكرينات والباربليز. الكاريناج اللهم بارك داكشي مزيان. الكيك تبارك الله كيجينا على هذا الشكل هذا. هنا كيجي كحلماط. الكاش ديال هنا بواط اوتوماتيك الاخوان، فيش لومبرياج، ولكن الدوكر فام الاس كاين لومبرياج كامل ما فيش الاوتوماتيك، وهذا فيه الاوتوماتيك. هنا لوغو ديال الدوكر والكاش ديال لومبرياج. لي بوس بي كيجيونا بحال الدوكر غاما تقريبا. هنا لي
كابو يشابمو تبارك الله الديكال هذا كيجي هنا الكاش ديال البلاستيك، ماشي الومنيوم. سيلونس بوس بي لورانيه كتتنا على هذا الشكل هذا. هنا كارطوبو ديال اللور كيجينا على هذا الشكل هذا، الديكال ديالو تبارك الله مزيان. هنا عندنا لانسولمون تيسور اللوراني تبارك الله ولاد. عندنا الرويضه اللورانيه ديال 17 حتى هي مي غليظه شي شويه تبارك الله في ليبيسور ديالها. تيبلاس حتى هي نفس الديكال ديال القدام بالنسبه للجوانت. لي سينيال كيجيونا على هذا الشكل، الديزاين خارج، وحتى في كتعلق هنا الماتريكول ديالنا هنايا كيجي على هذا الشكل، لوغو ديال الدوكر اللهم بارك. هنا كيجيونا لي في روج هنا على هذا الشكل هذا تبارك الله مزيان. اي بيكي لاتيرال تبارك الله، لوغو لوفي ديال لا فيتاس هنا تبارك الله اللهم بارك، داكشي مزيان. هنا دي بوس بي خدامين تبارك الله على ما يرام، ديكال مزيان. هنا 4 رابور بالنسبه للوفي ديال لا فيتاس. هادشي اللي كاين بالنسبه للدوكر فام الاكس اس. البوا ديالو تقريبا فيه 105 تبارك الله مزيان. الكاباسيتي ديال ريزيرفوار تبارك الله اللهم بارك، فيه تيزنا 4 يطرو. هذا هو لافيش تكنيك ديال هاد الدوكر تبارك الله اللهم بارك، داكشي على ما يرام. بالنسبه للثمن ديالو اخوت غادي راه 10500 درهم 2022. الوغ الخوت ما تنساوش تابوناو في لاشين اللي مازال ما مابونيش. يلا تشاو الخوت، بسلامة عليكم في نوفيل فيديو ان شاء الله.